السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير. اليوم عندنا حصة في الفيزياء بالنسبة للسانكيام اني 30 كومان. عندنا الدرس الثاني في الكهرباء لا تونسيون. عندي لا تونسيون سنعرف عندي نوسيون تونسيون إلكتريك. هاد تونسيون إلكتريك خصني نعرفها شكون هي، يعني التعريف ديالها شكون هي هاد التونسيون اللي كنهضرو عليها، ونعرف هو التوتر الكهربائي. اللي تنقولو تونسيون إلكتريك هو التوتر الكهربائي. دابا باش نعرف انا قالك لا تونسيون إلكتريك U A B. هاد لا تونسيون إلكتريك عطاو هاد الرمز هذا U، صافي عطاو هاد الرمز U. هذا هو لا تونسيون إلكتريك، هذا هو لا تونسيون إلكتريك. من تنزيدوها هنا عطاوها U A B، هنا خداوها ما بين واحد جوج دو لي بور، واحد جوج مقيطات لي بور. عندي تناخد A هنا تيكون عندي كا وهنا بي، يعني خديت ما بين A و B. هادشي اللي تنديرو U A B تكون هي لا تونسيون إلكتريك. الوغ نكملو. قلنا هنا لا تونسيون إلكتريك U A B انتر سو دو بوان. عندي A و B كيما شرحت لكم دابا. داير سيركوي فواحد سيركوي إلكتريك U A B est égal quoi? est égal VA ناقص VB. هذيك VA أولا VB تتسمى هي بوتونسيال، هو بوتونسيال. مزيان بوتونسيال تنديرو في هادوك جوج نقاط اللي تيكونوا عندنا كيما خدينا نقطة هنا A وجينا هنا ودرنا هاد الرمز ديال عفوا التمثيل ديال هاد التونسيون هادي اللي هي بي. هاد هنا تتسمى هادي في ا وهنا في بي. هادو هما لا بوتونسيال لي بوتونسيال. تهضروا لي بوتونسيال عندي دو، هادي بوتونسيال عفوا وهادي كذلك بوتونسيال. مزيان في ا هي بوتونسيال باش ما تديرش. هيا قلتها لكم هنايا في هاد في ا بوتونسيال إلكتريك فواحد النقطة A بوتونسيال إلكتريك دون A دون لو بوا A. هنا في بي بوتونسيال إلكتريك دون لو بوا بي فواحد النقطة B. مزيان دابا حنا عرفنا لا تونسيون، عرفنا لا تونسيون تتكون عندي واحد جوج نقاط دو بورن. هادي باش ما نعاودوش نهضرو فيها حتى اخرى. نكملو. الوغ غادي سي دابا ندوزو يعني الربطو هاد الدرس هذا مع الدرس اللي فات ديال لو كور. عندي قلنا هاد اي ا بي تكون ما بين جوج نقاط. وشنو قلنا يو ا بي شكون هو التوتر اللي درنا في الدرس الاخر. هو شنو تساوي لنا؟ هو دي اي فوا اي. هذه هي ريزيستانس وهذه هو لانتونسيتي وهذه هي هاد لا تونسيون إلكتريك. صافي حنا حاولنا غير نربطو مع الدرس اللي فات مع هاد الدرس هذا بهاد لا غولاسيون هادي. والرمز ديال ريزيستونس كذلك هو قريناه عندي تيكون على هاد الشكل هذا، تتكون على هاد الشكل هذا مزيان. هادي تتكون هنا ار، هادي هي عفوا هذا هو التمثيل ديال ريزيستونس. هو هذا التيار تيكون عندي باش نحاولوا نعرفوا هاد
هاد الانتنسيتي هذا تيكون غادي عندي التيار من هنا. انا خديت اكزومبل، خديت هنا ا وهنا خديت بي. شنو نلقاو؟ التيار غادي هو هذا منا الانتنسيتي مع ار. هادشي علاش تلقى دائما تيكون عندك عفوا التمثيل الاصطلاحي ديال اي ا بي تيكون عكس التوتر. عكس التيار لا غادي فيغ لو دروا، عندي هنا تيكون هذا العكس ديالو، عندي اي ا بي. يا هادشي علاش نجيو تنديرو اي ا بي كيما درنا هنا في هادي. علاش درنا اي ديال ا بي ايتيغال ار فوا اي، ار فوا اي. انا هذه حاولت كيما قلت لكم نربط لكم الحصه اللي فاتت مع هذه الحصه هذه باش يكون هناك تناسق. الو نكملوا. قلنا عرفنا هاد لا طونسيون الكتريك، عرفناها تكون كيما قلت لكم واحد جوج نقاط، تكون هي البوتونسيال، وكذلك لونيتي ديالها هو الفولت. لونيتي ديالها هو الفولت. هاد بي هادي لونيتي الرمز ديالها هو هذا هو لا طونسيون، لونيتي ديالها هو الفولت. صافي، هذا هو الفولت. مزيان. كتذكير والانتنسيتي تيكون لونيتي ديالو هو الامبير. صافي، هو امبير. هنا الفولت أو هذا الوحدة العالمية أو الوحدة العملية تكون ميلي فولت. ميلي فولت. إلا عطيتك باغ إكزومبل 1 ميلي فولت شحال فيه من فولت؟ تنشد 1 تنقسمو على 10 على بويسونس 3000، يعني 1000. 10 تعطيني 10 على بويسونس 3 هي 1000. صافي، باش منتوهكمش هادي تعطيني هي 10 موان 3 تطلع لنا الفوق كما قريتو في الحصه. هنا كذلك تقدر تلقى ميلي امبير. ميلي امبير إلا عطيتك 2 ميلي امبير كذلك دير نفس الخدمه. وبغيت انا بالامبير هنا بالفولت عفوا، بغيت انا بالامبير تتشد هاد دو هادي سير 10 على بويسونس 3 و شنو تعطي. مزيان. ملي تسمعني هذا هو علاش تنقسمو. عندي هنا 100 و تنقسم على 100 باش تيبقى لنا. الوغ on passe d'abord disons la tension grandeur algébrique. La tension grandeur algébrique mesurable. La tension grandeur algébrique mesurable. Voilà. ميزيرابل هو القياس. ماشي. هنا هاد لا طونسيون كروندور الجبريك شنو خصني نعرف فيها؟ خصني نعرف إلا كان بوتونسيال ديال ا كبر من البوتونسيال ديال بي شنو خصو يعطيني لا طونسيون إلكتريك. وإلا كان عندي بوتونسيال de A inférieur potentiel de B كذلك شنو خصني نلقى في لا طونسيون إلكتريك. إي إلا كان عندي بوتونسيال
ديال بي est égal بوتنسيال ديال ا شنو خصو يلقى عاوتاني كذلك في التونسيون الكتريك وهذا الشيء اللي قلت لكم غيكون الاجابه ديالو دابا ان شاء الله. عندي هنا في هذا هو البوتنسيال هذا نعني في ديال ا سيبيريور ا في ديال بي يعني كبر من شنو غيكون هنا. الأحسن باش تشدوها كقاعدة ملخص سي في ديال أ سيبيريور في ديال بي غيكون عندنا في ديال أ ناقص في ديال بي سيبيريور أ زيرو. إذا شنو غيكون عندي؟ شنو غنلقى؟ غنلقى هاد لا تونسيون إلكتريك هاد اي ا بي غتكون هنا عندي الاجابه ديالها اي ا بي سيبيريور ا زيرو. هاد البوتنسيال هادي ديال ا كبر من البوتنسيال ديال بي غتعطيني في ديال ا ناقص في ديال بي سيبيريور ا زيرو وبالتالي غنحصل على اي ا بي سيبيريور ا زيرو. سي في ديال A inférieur V ديال B V ديال A moins V ديال B potentiel inférieur à 0 donc UAP الإجابة عندكم هذه غتكون inférieur à 0. C V ديال A est égal à V ديال B V ديال A ناقص V ديال B est égal à 0 donc U ديال AB est égal à 0. Bien. ندوزو ريبريزونطاسيون ديال واخا درتها كتذكير في الاول نعاودها ديال لا طونسيون الكتريك. De la tension, je vais dire électrique. نقولكم الترتيب ديالها تجي تمثل بحال هكا تكون عندي هكا الى على حساب اللي عطاك. هنا خدينا خدمنا ب ا و بي شفتوا غنخدموا ب ا و بي. عندي هنا ا شكون عندي هنا بي. مزيان. الوغ ندوز نكمل. عندي وصلنا ميزيرابل. كيفاش برونشي عندي الفولت ميتر كيفاش برونشي. هو بلوك مغاير mesurer de la tension électrique. Tension électrique. عندي تناخذ واحد مصباح عندي باش نجي نبرونشي الفولت ميتر دائما خصو يكون عندي واحد برونشي ما بين واحد جوج نقاط. عندي الفولت ميتر على هكا على الشكل هذا
نحاول نبرونشيه ما بين دو بوان. وصلنا لوكتير ديال فولتميتر، يعني كتابة ديال فولتميتر. كتابة ديال فولتميتر تيكون عندي اي إيكالا سي فوا اي على ال زيرو. هادي تتكون نومبر دو فيزيون، تتكون عندي نومبر دو فيزيون دو ديفيزيون عفوا يوم ديال اندي. وهذه كذلك نومبر دو فيزيون ديال ما نعاودوش دي كادران. مزيان. هذه هي لاتونسيون معروفة، هذه عرفناها هي واحد الأعداد ديال ديفيزيون، وهذه حتى هي كذلك قالنا هذه كاليبر إتيليزي، هذه تسمى كاليبر إتيليزي. والسلام عليكم. هذه كانت حصة في ثاني درس ديال الكهرباء. هضرنا على الدرس ديال الأول ديال لو كورون إلكتريك. دابا دزنا لاتونسيون إلكتريك. لو كورون هو لانتونسيتي، هي واحد التيار كهربائي تيكون دايزر هضرنا عليه. أنا غادي نحاول باش تكون ما بين الكهرباء كامل، جزء ديال الكهرباء كامل. ما كاينش استقلاليه بين الدروس، كاينه بيناتهم هناك ارتباط. الا فهمتي الدرس الاخر تقدر تفهم هذا الدرس. حتى الاستاذ فاش يجي يحط لكم الامتحانات راه ماشي تنبقاو نقولوا لا راه الدرس ماشي، راه يحط لك في الماء كاين. الا قريتي الكهرباء خصك تجاوب، ما تقولوش لا راه هذا الدرس ما قريتيليش، ولا راه هذا الدرس ما فهمتوش، ولا راه الدرس الاخر. اذا تسمى الجزء الكهربائي، الا قريتي الجزء الكهرباء كامل في الماء يحط لك الاستاذ الاسئله ما عندوش شي مانع. هذه الحصه هذه مازال ما كملناش الدرس. هذا كان الدرس. حاولت نقسمو على جوج فيديوهات. انا درت هذا الفيديو ان شاء الله الا فهمتو مزيان داكشي اللي بغينا غنزيدو نكملو التتمه ديال هذا الدرس. الا ما فهمتوش تحاولوا تحطوا لي الحويجات اللي ما فهمتوش في الكومونتير، نقدر نعاود الدرس. في حاله الا دازت الامور مزيان مباشره الحصه الثانيه غنديروها في التتمه ديال هذا الدرس باش ندوزو لي زيكزارسيس هما اللي تحاولوا تفهموا بهم ان شاء الله مزيان. والسلام عليكم.